ايه اصل الفطير؟ حاجه بسيطه جدا، دقيق وميه، ولا خميره ولا بيكنج باودر ولا اي حاجه، دقيق وميه، رشه ملح، رشه سكر، حيق بس طعم الفطير، ده المقادير بتاعته. ولا في خميره ولا في بيكنج باودر ولا اي حاجه تانية، ولا سمنه ولا اي حاجه. هو ايه عجينه الفطير؟ اصلها هي ده، دقيق وميه، وحيقهم بايه؟ شويه سكر وشويه ملح وسمنه للفرد. الفطير ده عباره عن، الدقيق بتاعه عباره عن ايه؟ دقيق اللي هو استخدام جميع الاغراض، تمام؟ فتعالي بقى نقول بسم الله. هناخد كده الدقيق ده مثلا كيلو، ادي كده كيلو الدقيق، ورشه الملح ورشه السكر، يا دوبك بحيق بس كده، وميه للايه؟ للعجن. لا هو عايز بايديكي كده تظبطي العجينه، يعني مش عايز يتعجن كتير. ليه بقى مش عايز يتعجن كتير؟ عشان برضو ما يشدش. كل ما بتعجني فيها بتدي الدقيق عرق، فالعرق ده بيخليه يمط معاكي، ما تعرفيش ايه تفرديه حلو. فانا بناخد ميه شويه شويه كده ويتعمل عجينه طريه. السمنه اللي انا بستخدمها بتكون مش سايحه ومش جامده، نص كده، نص يعني نص سيحان، مش هعجن كتير، خلاص كده خلصت، خلاص بس كده كده حلو قوي. تتركن يعني قولي نص ساعه، نص ساعه حلو قوي عليها كفايه. دي هتستغطى خلاص، وهناخد الايه، فنقول مثلا ادي ايه، عجينه مستريحه. دي هتلاقيها بتفرد معاكي بسهوله جدا، حطيت بس شويه زيت عليها بس. هناخد هنا شويه دقيق، اول واحده هاكو ساده، ماشي ساده خالص العادي جدا. نفرد بقى حلو قوي، تحسي مثلا ان هي هتشد منك، هتروح عامله ايه ركنه دي كده ورايحه على اللي بعديها اهو. ما احنا بقى مش هنعمل فطيره واحده، اكيد هنعمل ايه كذا واحده، مش هنقعد بقى نملى الدنيا دقيق وكل على فطيره، لا اهو كده هنفردهم مع بعض كلهم كده. تعالوا ناخد بقى اول واحده عشان ايه اطلع بواحده بس من الفصل ده، ادخلها الفرن. هناخد كده اهو، بسم الله الرحمن الرحيم، خدنا بقى الايه اللي انا مريحاها شويه، تمام. نبدا نفرد تاني، ونفرد وزقي كده، تمام. ناخد تاني، وبعدين هناخد بقى السمنه اللي هي ايه مرمله خفيفه، مرمله ايه خفيفه، حطها بس سنه كده مش عايزاها تبقى تقيله، يعني بصوا يعني كده تقيله قوي، بس ماشي انا همشيها كده دلوقتي وهسخنها في الفاصل بقى ايه اسيحها سنه كمان عشان بس الوقت. وعايزه احط لكم فطيره في الفرن. انا ليه بعملها بقى كده؟ عشان اقول لكم دلوقتي، انا بص بعملها كده، هتاخد سمنه وهتفرد تاني، فلما افردها تاني ما تبقاش تاخد ايه على الفاضي، لا يبقى الحته اللي هتتفرد فيها سمنه. لما اخد كده وانا بطبق بفرد اهي، هناخد كده انا حطلها السمنه ايه مرمله، عشان لما افرد كده ما الاقيش الدنيا كلها سمنه معايا، تمام. وانا واخده بقى السمنه كده تاني كده، وراح عامله كده، تمام اهو، وراح واخده بقى هنا سمنه عليها كلها. انا كده سهل ازاي؟ سهله خالص اهو، اربع تربع ما فيش اكتر من كده. عملت دوارة نص دايرة، طبقت وطبقت ايه ربع دايرة، هاخد بقى الحروف دي اهي، تمام، واهي واهي، تمام، وابدأ
اسيب حته السمنه هنا كده عشان لما ايه اعملها كده وامسك كده وارجعها كوره تاني. طبعا كل اللي انا طبقته ده بيديني تطبيقات، ده كده ايه اهو. بس هريحها، ممكن اريحها في الصينيه اللي انا هشتغل فيها، اللي انا هعملها فيها اهي. احط لها بس سنه سمنه كده واروح حاطه كده ايه واسيبها تستريح، ما افردهاش. فمقادير بقى اللي هعملها دلوقتي اللي هي بيتزا الفطيره البيتزا او فطيره الفراخ زي ما تحب تسميها. انا عندي هنا صلصه بيتزا عادي جدا اللي بعملها دي، عاديه جدا تمام. وعندي فراخ صدرين فرخه كده ولا صدر واحد حتى، قطعته مكعبات صغيره، وفلفل وبصل وزيتون بقى جبن كل الكلام العادي ده. تعالوا بس احطه على النار يستوي واروح معاك واكمل الفطير. فدلوقتي هحط شويه زيت، انا مولعه النار عليها تمام، وهروح حاطه بصل وفلفل مع بعض وملح وفلفل وندبلهم. انا مش محتاجه ان هي تتحمر، تسخن بس. وهننزل، مش هنزل فراخ كتير، هي صدر فرخه واحد عشان الفطيره. هناخد نصها، يا اما تكوني فارده عجينه صغيره. وهنروح حطينا هنا كده، حلو الكلام. وانت بتحطي تفردي بحط حته في النص بس، ليه؟ عشان دي اللي هتشلي الحشوه. وانا برضو واخده واحده كمان اهو، حلو الكلام اهو. تعالوا بقى الحشوه هنا، هناخد الفراخ هنحط عليها صلصه بيتزا، هحط عليها الجبن، جبنه موتزاريلا، جبنه رومي وجبنه موتزاريلا يعني، وشويه زيتون اللي انت عايزاه بقى، ده اللي انت عايزاه، الحشوه اللي انت عايزاه، فراخ بس ماشي زي ما انت عايزه. طبعا في زيتون ما تخديش كتير. واقلب كل الحشوه دي كده على بعضها، هاخد كده هفرد اهو، وخدت العجينه فردتها قوي، وبعدين اروح واخده بقى كده اهو، واروح واخده دي كده نفرد. وانا بعمل كده بفرد اهو تمام اهي. وبعدين لما جتني دي هنا مفيش سمنه، هنا لازم ندهن سمنه، لان انا ما دهنتش سمنه كاني ما فردتش. وهروح واخده بقى جايه على الحرف هنا وامط كده، واروح حاطه كده واروح واخده بقى كده، بسم الله الرحمن الرحيم، ومطبقه كده بس كده. وراح واخده بقى دي كده على صينيه مدهونه ومدخلاها الفرن كده. حشيتها بالايه؟ بالحشوه الحادقه، بسم الله الرحمن الرحيم. ممكن اخدها كده اهي، بس كده الفطيره المحشيه تمام. دي على وشها برضو سمنه كده بسيطه خالص، وندخلها ايه الفرن.